عليكم جبت لكم العيالات الذهب البرازيلي، الذهب البرازيلي، ولكن ماشي اللي كيدار في اللي العيالات، لا، هذا اللي غيحمي المناعة ديالكم تبارك الله ويحيد لكم دوك الالتهابات ويخفف لكم الالتهابات الداخلية. بطبيعة الحال جبت لكم البروبوليس الاخضر البرازيلي، ها هو العيالات، ها هو الدرع الطبيعي ضد جميع الامراض، ها هو العيالات، ها هو كيقاوم الفيروسات والبكتيريا. علاش؟ حيت غني بواحد المادة، قراو معايا، artipéline C. هاد artipéline C العيالات قوية ضد الالتهابات والفيروسات. ها هي العيالات، ها هو صراحة هذا غيحميكم من جميع الامراض، surtout دابا في فصل الخريف العيالات، في فصل الخريف دابا بزاف الناس كيضربهم البرد، دغيا كيضربهم البرد، ياك؟ دغيا بزاف ديال الناس كيضربهم البرد. عليكم بالبروبوليس الاخضر، اول حاجة غيحميك من الفيروسات، من العدوى ديال الفيروسات، وثانيا حتى الانسان قدر الله انه ضربوا البرد دغيا كيحيد دوك الالتهابات ديال الحلق وديال اللثة. ها هو راه كاين عندنا عند محمد فيرانو، ها هو نوريه لكم، فيه 60 gélules وكل gélule فيها 400 ملغ ديال البروبوليس. ها هو، وانا اول واحد ان شاء الله غادي ناخذه. بسم الله، شوف بعدا كيدير بعدا. ها هو العيالات، ها هو، ها هي الحبة ديالو، ها هي جوج في النهار، جوج في النهار، ويستحب انكم تاكلوه على المعدة عامرة، يعني واكل، تكون واكل، ما تكونش المعدة فارغة. بسم الله. الله، جوج في النهار تقريبا، كل وحده مولا فطور وحده مولا غدا مثلا. ها هو، donc اللي بغاتو مرحبا، او اللي بغاة مرحبا، ها هو كاين عند محمد فيرانو. والسلام عليكم.